اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، إنك أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، البشير النذير والسراج المزهر المنير، خير الأنبياء مقامًا وأحسن الأنبياء كلامًا، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، رافع الأسر والأغلال والداعي إلى أحسن الأقوال والأفعال والأحوال. بعثه الله جل وعلا بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فختم به الرسالة وعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة، ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته، وصل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عود كريم مع سلسلة آداب الزفاف، وهذا لقاؤنا الخامس مع حضراتكم، ونحن على موعد بإذن الله تعالى مع المخالفات والتجاوزات التي يقع فيها المسلمون في أعراسهم وأفراحهم. والله أسأل أن يردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأبدأ بالله التوفيق فأقول: أول مخالفة يقع فيها الكثير والكثير من النساء أو الرجال في حفلاتهم هي الأغاني، يعني الغناء والمعازف، ويظنون أن ذلك حلال، وهو رب الكعبة حرام، كما سنبين من القرآن والسنة. اعتمد الكثير على قول ابن حزم الظاهري أن الغناء كلام، حلاله حلال وحرامه حرام، ولكن ابن حزم رحمه الله يقصد غناء الجاريتين للنبي عليه الصلاة والسلام بلا معازف وكلام محترم للنبي عليه الصلاة والسلام. أما غناء اليوم فيه من المعازف
وفيه من الوجود ما يجعل من التقي ورب الكعبة فاسد. أما دليل تحريمه فقوله سبحانه وتعالى، أي تحريم الغناء والمعازف، قوله سبحانه وتعالى كما في سورة لقمان: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. قال عكرمة ومجاهد وابن عباس وابن مسعود رضي الله عن جميع الصحابة قالوا لهو الحديث في هذه الآية هو الغناء. معناتها من الناس من يشتري الغناء ليضل عن سبيل الله. قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: أقسم بالله الذي لا إله إلا هو لهو الحديث في الآية هو الغناء. بل وأضاف قال: الغناء بريد الزنا. إذا كان رد بجماعة يغنيهم راه رقص وراه الخمر وراه بعد شنوبة زنا، وهذا كله يغضب الله سبحانه وتعالى. ولا تظن أنك ستفرح بعرس بمعصية الجبار سبحانه وتعالى. أما الآية الثانية التي استدل بها أهل العلم في تحريم الغناء آية في سورة الإسراء، قول الله سبحانه وتعالى: واستفزز من استطعت منهم بصوتك، على لسان الشيطان: واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. قال أهل العلم: صوت الشيطان هو الغناء. الشيطان شنو همه في الدنيا؟ كان أقسم شنو هم؟ أن يدخلك معه النار. قال: فبعزتك، أي أقسم بالله لأغوينهم أجمعين، وله طرق وسبل لذلك منها الغناء. إذا كان لك مجمع يغني راهم غافلين عن ذكر الله، وكل مجلس لم يذكر فيه الله كان حسرة وندامة على أهله. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وهو الغنى. أما الآية الثالثة قول الله سبحانه وتعالى: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. لا تضحك وتغني، قيام وصراط وقبر وموت وأنت تضحك وتلعب. قيل لأحد الصحابة رضوان الله عليه وهو الحسن بن علي رضي الله عنه وعن أبيه وعن جميع صحابة رسول الله، قالوا له: تعال العب. قال: من خلق ليموت لا يلعب. وقيل لعيسى عليه السلام: تعال نلعب. قال: نظرت إلى السماوات فعلمت أن من خلقهم لا يحب اللعب. 7 سنوات أن من خلقهم لا يحب اللعب، فكيف بالغنى؟ أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. والسمد قبيلة كانت في الجاهلية معروفة بالغناء. ومن أهل العلم من زاد آية أخرى في تحريم الغناء، فقال في آية: والذين لا يشهدون الزور، هذا عباد الرحمن، كما في سورة الفرقان: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. قال أهل العلم: الذين لا يشهدون الزور أي لا يشهدون مجالس الغناء. وأنت يا أخي إن رأيت أعراس المسلمين ايش يعملوا؟ عروسة يزينوها ليس لزوجها بل لبقية الرجال ليتفرج عليها، اللي يسوى ولا ما يسواش يصدروها يتفرج عليها الرجال والنساء، واختلاط ومعازف، ويقولون عرس وأفراح. ورب الكعبة هذه معاصي وأكبر معاصي. هذا قرآن. نمر إلى بعض الأحاديث التي حرم فيها النبي عليه الصلاة والسلام الغناء، وقال كما في الحديث الذي رواه ابن ماجه وغيره، وصحح الحديث الإمام الألباني رحمة الله عليه، قال الرسول عليه الصلاة والسلام: سيأتي زمان على أمتي شعب يستحلون حاجة حرام مش يفضوا حلال، يستحلون الحرى والحريم. والحرى هو الزنا،
والمرأة حرة، نسأل الله السلامة والعافية. يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. والمعازف يعني أصلها حرام، في آخر زمان مش يردوه حلال، كما الخمر مش يردوه حلال ويسميوه بغير اسم، شراب روحي والنغي، وكلها خمر. سيأتي زمان على أمتي يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف، بل إن ابن القيم رحمه الله تعالى رد على من يذكر الله بالغناء مثل الصوفية وغيرهم، فما ذكر ربه بشتيه. الذكر يتطلب حضور القلب والخشوع لتنال الأجر وميشار. قال برئنا إلى الله من معشر بهم مرض من سماع الغنى، وكم قلت يا قوم أنتم على شفا جرف ما به من بناء، شفا جرف تحت هوة إلى درك كم به من عنا، وتكرار في النصح منا لهم لنعذر فيهم إلى ربنا، فلما استهانوا بتنبيهنا رجعنا إلى الله في أمرنا، فعشنا على سنة المصطفى وماتوا على تنتنا تنتن ولا متغنى. فالغناء إذا أحبتي بالله بالأدلة من القرآن والسنة وقول أهل العلم حرام. شنو اللي يجوز؟ الكلام الطيب أناشيد بالنسبة للنساء، وأجاز أهل العلم استعمال الدربوكة للنساء جائز، نساء وحدهم بلا اختلاط، لأن الاختلاط محرم بإجماع جمهور أهل العلم، يعني مالك والشافعي والأحناف أبو حنيفة والحنابلة أحمد بن حنبل رحم الله جميع أئمة المسلمين. نساء وحدهم ينشدن بلا معازف، استعمال دربوكة أجاز أهل العلم يسجل. أما الاختلاط والمعازف فحرام للرجال والنساء. هذه أول حاجة يقع فيها المسلمون في أعراصهم. ثانيا هي بداية التوبة نرتاح منها، هي ذهاب العروس امرأة ولا رجل شو الولي يقول لك وشي سيدي موردس سيدي نسأل الله السلامة والعافية، فهذا ميت إن كان صالحا فلنفسه وإن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. فمن أتى توتر الدرس لا يتفرح. لماذا تزور المقابر؟ فالمقابر تذكرك بالآخرة وتذكرك بالموت. إن كنت تظن أن صاحب القبر ينفع فأنت مشرك، والله لا يغفر أن يشرك به. قال سبحانه إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال سبحانه ولقد أوحي إليك، أي النبي عليه الصلاة والسلام، ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فادعوا. وقال سبحانه حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان صحيح. بل قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وقال سبحانه وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا. فمن ظن أن صاحب القبر ينفع أو يضر من دون الله يشير وشي حسنه، نسأل الله السلامة والعافية، فهذا قد وقع في شرك عظيم. فالدعاء لله والرجاء شكون ترجو الله سبحانه وتعالى وتدعو الله وتخاف من الله وتحب الله. الشرك ذو القسمة وهو غير قابل الغفران، وهو اتخاذ ند للرحمن من حجر أو من إنسان تدعوه أو ترجوه أو تخافه أو تحبه كمحبة الديان. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونه كحب الله. اسمع والذين آمنوا أشد حبا لله. شو مهزك ليه هو حسب مسؤولية قال لك يتوفى الطواف كنا في الكعبة نسأل الله السلامة والعافية. قيل لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله جو جماعة ما قالوا له الولي ينفع ويضر ما في قال ها دابة مريضة هز لها الولي ولا تلبس عليه فرج. قال لهم بالحق هاي برضه يمشي معك شيخ من الإسلام ابن تيمية.
أحد علماء الأمة، فأخذوه هزوه جمل واقف بالسير يجي مش يتحرك، هزوه الملولي هو وصل غادي والجبل صار يجي. قالوا شفت ينفع وضر؟ قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال إن عذاب القبر يسمعه كل شيء إلا الثقلين. هذيك الدابة سمعت عذاب القبر ألا يعذب هذاك الرجل، أما لا ينفع ولا يضر من دون الله. قال له جمل صار يجي، سمع عذاب القبر، وعذاب القبر تشيب منه الرؤوس. هرب جبل خارج يظنون أنه ينفع أو يضر من دون الله. نسأل الله السلامة والعافية. فالنافع هو الله، ولن يصيبك شيء إلا بإذنه. هذا عقيدة. هذه ثاني حاجة بالنسبة للنساء أو للرجال. ثالث الأشياء وهي الوليمة، إعداد الطعام، وهي سنة النبي عليه الصلاة والسلام في الأعراس، تقام قبل البناء أو بعد البناء، جائز في الحالتين قبل أو بعد. ولكن شر الوليمة ألا ما فيهاش أجر وتوكل مش عليك توكل شنو؟ أخبر عنه النبي عليه الصلاة والسلام. شر الوليمة التي يدعى إليها الأغنياء ويترك الفقراء. ينادي الأعيان بتاع البلاد والناس اللي مسألة ويترك الفقراء، يميز. هاته شر الوليمة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. غني يستانس في الماكل ويأكل نادي فيها شيء، وإذا كان ناديت هذا وجارك فقير ما تكبرش عليه. فمع بعد تو الناس بالوجود، حتى الميت بالوجود، والطعام والوليمة بالوجود. إن كنت تعتقد أنك أفضل منه من باب الكبر فأنت في خطر عظيم، أنت في خطر عظيم. فأنت يا ابن آدم تحمل البصاق بين فمك والعرق تحت إبطيك والبول في المثانة والنجاسة في الأمعاء، وتأكل التراب وتمشي على التراب، وكل ما على التراب تراب، فاحرص فسوف يأكلك التراب. كلكم لآدم وآدم من تراب. يا مدعي الكبر إعجابا بصورته، انظر خلقك كتب ولا تنظرك. يا مدعي الكبر إعجابا بصورته انظر خلقك، فإن النمل تثريب لو فكر الناس فيما في بطونهم ما استشعر الكبر شفتان ولا شيب. يا ابن التراب ومخلوق التراب اقسى الغدم فإنك مأكول ومشروب. كيف كلكم تشيلوا التراب وتمشي تاك هذا مش تاك. الناس من جهة الأصل أكفاء، أصل بتاعهم التراب. كيف الناس من جهة الأصل أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء، نفس كنفس وأرواح مشابهة، وأعظم خلقت فيهم وأعضاء. فإن يكن لهم في أصلهم شرف يفاخرون به فالطين والماء. فإن يكن لهم في أصلهم شرف يفاخرون به فالطين والماء. واعلم من تكبر عن خلق حقرهم من الدموش ولو كانوا جيران. اعلم أنه من تكبر على خلق الله قسمه الله يوم القيامة، لأنه نازع الله في كبريائه. فالمتكبر هو الله سبحانه وتعالى. أتدري يا أخي في الله ماذا يفعل الله بالمتكبر يوم القيامة؟ يجعله في حجم ذرة يطأه الناس بأقدامهم، والجزاء من جنس العمل. كما أنت كنت تتكبر على الخلق في الدنيا، ربي يجازيك بجنس عملك، يردك كالذرة يطأك الناس بأقدامهم يوم القيامة. فإذا هذه أخطاء يقع فيها في أعراصنا، يميزون بين الأغنياء والفقراء، ولا يدعون الوليمة إلا الأعيان أو الأغنياء، وتلك شر الوليمة. رابعا في أخطائنا تقع فيه النساء والرجال في الأعراس على حد السواء. شنو هي؟ الذهاب
أو سحر الاستحاضة أو سحر المحبة أو سحر التفريط، وكل له رقية. يذهبون إلى الصحر، وهذا ورب الكعبة أكبر كفر، فالساحر كافر وحده ضربة بالسيف، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وكان عمر بن الخطاب وأصحابه يقولون أول ما يبعث والي الأنصار والسيوف: اقتلوا كل ساحر وساحرة. شدوه ميزان مارس في سحر يقتل، لأنه يفرق بين المسلمين. أخترداء. وقال سبحانه: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. أتدرون كيف يسحر الساحر؟ يكفر بالله، يحفظ عن القرآن، يستنجب الخبز واللبن حتى تخدمه الجان. نسأل الله السلامة والعافية. ومن قصد كاهن أو عراف والسحر أعظم فقد كفر بما أنزل على محمد. ومن قصد كاهنا أو عراف ولم يصدق فيما يقول لم تقبل له عمل صالح 40 ليلة، وإن مات على ذلك. هذه أخطاء يقع فيها المسلم، أخطاء جسيمة. أما خامسا تخص الرجال. شنية؟ العريس يجي مش عرس قبل أسبوع ولا جمعتين يطلق اللحية. ده اللي يجي للعرس يحلق اللحية، يقول لك شو تتزين؟ بايش متزين؟ تتزين بحلق اللحية؟ هل راجعت قول الأئمة؟ شوف المالكية يعني. أرجع إلى قول الإمام مالك في اللحية، يرى بتحريم حلقها، وكذلك الأحناف وكذلك الحنابلة وكذلك الشافعية، إلا بعض تلاميذ الشافعية رأوا بكراهة حلق اللحية، فكله حرام. وحرم الألباني نتفه الشعر أن فوق اللحية. أما الأحاديث في اللحى كثيرة: وفروا، أرخوا، أعفوا، وحفوا الشوارب، وكلها أحاديث أتت في صيغة الأمر. وقال أهل الجرح والتعديل يعني علماء الحديث: إذا ورد الحديث في صيغة الأمر يفيد الوجوب ما لم تأتي قرينة تصرفه من الوجوب إلى الاستحباب. ما قال لكش وفر اللحية إن شئت، لا، قال وفروا، أرخوا، أوامر. بل لم يوجد على أرض المعمورة نبي ولا رسول إلا وله لحية. هذا موجود في القرآن. فما تسخر من اللحى. إن سخرت من اللحى فإني أخاف عليك غضب الجبروت، لأنها سنة الحبيب المصطفى بل سنته المؤكدة. قال سبحانه على لسان موسى: قال يا ابن أمة، أي على لسان هارون: قال يا ابن أمة لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. لحية رد، لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. والحليق متشبه بالنساء، وهذا ليس موضوعي، ورب الكعبة يتطلب أساليب. ايش زي معصية الرحمن؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام وصفه أصحابه كانوا يعلمون قراءته من تحرك لحيته من خلفه عليه الصلاة والسلام. كان وفير اللحية. وقال ابن عمر رضي الله عنهما وأرضاهما: يجوز أخذ من اللحية بعد القبضة، ومنهم من لم يجز أخذ من اللحية شيء. هذا أقوال أهل العلم، ليس أقوال الدرويش والجهلة من الأمة أو العوام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لك الحمد ملء السماوات والأراضين، اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا ضد له ولا
ذاته وصفاته وأفعاله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وارض اللهم عن جميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، هذه بعض المحظورات التي يقع فيها الأزواج من الرجال أو النساء في أعراسهم. طب الأصل كيف يكون البيت سعيدا يرضي الله ويرضي رسوله صلى الله عليه وسلم؟ قاتل بيت المسلم أو المسلمة غير كل البيوت مطلوب أن يكون فيه شعور السكينة والرحمة والمودة، لأن الزواج نعمة، أكبر نعمة من الله سبحانه وتعالى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال سبحانه ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. فكيف تكون البيوت سعيدة؟ وكيف تكسب المرأة قلب زوجها المسلم؟ وكيف يكسب الرجل قلب زوجته؟ هذا الأصل، لأن الإسلام ينشأ من البيوت وخاصة النساء. المرأة إن صلحت رب الكعبة صلحت الأمة، هي مش ربي أجيال، هي مش ربي أبناء. وكذلك الرجل، ما هو المطلوب من المرأة أو الرجل بسرعة كي تكسب قلب زوجها وترضي ربها ورسولها صلى الله عليه وسلم؟ أول حاجة للزوج أن يتوب إلى الله. يقول لك شو دخل علاقة زوجية في التوبة؟ لا، كل شيء مربوط. التوبة إلى الله سبحانه وتعالى، لأن الفساد في البيوت بسبب الذنوب والمعاصي. والله لو عقك ابنك، والله لو أساءت امرأتك التصرف معك بذنوبك. قال سبحانه ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، بما كسبت أيدي الناس. بل إن عصيت الله ورسوله كيف يكون بيتك؟ هل تسمى حياة؟ لا، سماها الله معيشة. قال سبحانه ومن أعرض عن ذكري فإن له، مش حياة، فإن له معيشة ضنكا شوك. بيوت خلت، نسأل الله السلامة والعافية من البعد عن القرآن والسنة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فالضنك في البيوت إذن بسبب الذنوب. أول حاجة توب، يا أيها الذين آمنوا توب، الزوجة أو الزوج يتوب إلى الله. ثانيا العمل الصالح، أكثر من العمل الصالح وأخلص فيه إلى الله. يقول لك شو تدخل الإخلاص في الله في قلب الزوج؟ بحب نكسب قلب زوجك، نخلص الله. قلب زوجك بيد شكون؟ بيد الله سبحانه وتعالى. إن أرضيت ربك لين الله قلب زوجك لك، والعكس صحيح. قال نبيكم عليه الصلاة والسلام والحديث صحيح إن قلوب البشر بين إصبعين من أصابع الرحمن يصرفها كيف يشاء. فقلب زوجك أو زوجتك بيد شكون؟ بيد الله سبحانه وتعالى. أخلص لله، رب يوفقه بيده. بالنسبة للزوجة كي تكسب قلب زوجها الطاعة، والطاعة في المعروف والابتسامة وتنظيف البيت. وهذا كله أوردته امرأة في وصية رحم الله الصحابة. اسمى نساء الصحابة رضوان الله عليهم والصحابيات كيف كنا يوصين بناتهن ليلة الزفاف. مش كيف ناحق ولا مشي شغلك أنت لون راهم الليلة لون، نسأل الله السلامة والعافية. وهذه امرأة صحابية أعرابية رضي الله عنها وعن جميع الصحابيين توصي في بنتها ليلة الزفاف. اسمع الوصية وسأفسر. قالت لها أي بنية إن الوصية لو تركت لفضل أدب لتركت ذلك إليك، لكنها تذكرة للغافل معونة للعاقل. أي بنية لو أن امرأة استغنت عن زوجها، استغنت عن زوجها لغنى أبويها
أو لشدة حاجتهما إليها لكنت أغنى الناس عن زوجك. أنت في دارك معزة مكرم في دار أمك، لكنت أغنى الناس عن زوجك. ولكن النساء للرجال خلقن ولهن خلق الرجال. أي بني، إنك فارقت البيت الذي منه خرجت والعز الذي فيه درجت إلى مكان لم تعرفيه وقرين لم تألفيه، فكوني له أمة يكن لك عبدا، واحفظي له خصالا 10 تكن لك أخرى. أما الأولى والثانية فالخضوع له بالقناعة وحسن السمع له والطاعة. شوف فصل، الخضوع له بالقناعة وحسن السمع له والطاعة. أما الثالثة والرابعة فتفقد مواطن عينه وأنفه، فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريح. أما الخامسة والسادسة فتفقد وقت طعامه ومنامه، لأن تواتر الجوع ملهبة وتنغيص النوم مغضبة. أما السابعة والثامنة فالرعاية لماله وعياله، ومناة الأمر في المال حسن التدبير، ومناة الأمر في العيال حسن التقدير. أما التاسعة والعاشرة فلا تعصي له أمرا ولا تفشي له سرا، فإنك إن عصيت أمره أوغلت صدره، وإن أفشيت سره لم تأمن غدره. ثم قالت إياك والفرح بين يديه إن كان مغتما، وإياك والحزن بين يديه إن كان فرحا. وصية رائعة رب الكعبة. أما الأولى والثانية فالخضوع له بالقناعة وحسن السمع له الطاعة. كيفاش تكسب قلب زوجك؟ الخضوع له بالقناعة، ترضى بما قسم الله لزوجها، ولا تنظر إلى غيرها. تغزرش أن في دين أختها ولا بنت عمتها ولا خالتها، ارضي بما كتب الله لك ولزوجك. ولذلك أحد الأعراب وصى ابنه قال له إياك ثم إياك أن تتزوج امرأة فيها الخصال هذه. شنو؟ قال له أن تكون حداقة، والثاني براق، والثالث شداقة، وحنانة ومنانة وعشبة الضار. الحداقة هي التي تنظر إلى ما في يد غيرها. لا شيء أو أختي رجل شريكة اتق الله، بئس المرأة أنت. الخضوع له بالقناعة، كل واحد يمشي على قده، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما أتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها. وفي آية لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لينفق ذو سعة من سعته. هذاك شيء يجي وبلو صاحك. الخضوع له بالقناعة. الثانية حسن السمع له والطاعة في المعروف. إن أمرك بترك الحجاب لا تضيعيه. لا طاعة للمخلوق في معصية الخالق وإن كان زوجك. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول، والحديث صحيح، 3 حاجات المرأة تدخل بها الجنة. هي سهلة، 3 حاجات. مش كثرة الصلاة ولا كثرة صيام ولا كثرة قيام ولا كثرة صدقات. شيء دخل الجنة. قال نبيكم عليه الصلاة والسلام من صلت 5 فرأت فقط تحافظ على من صلت 5 ثاني شيء وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة من أي باب شاءت. 8 أبواب، أي باب شاءت دخلت الجنة من أي باب شاءت. صلت 5 وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة من أي باب شاءت. الخضوع له بالقناعة وحسن السمع له الطاعة. أعملك الحاجة في المعروف أعملها ولك الأجر، وإن أخلصت النية لله كل عمل فيه أجر. كل عمل، حتى العادة تتحول إلى عبادة. العادة تتحول إلى العبادة إن أخلصت النية أو أخلصت النية لله.
أما الثالثة والرابعة فتفقد مواطن عينه وأنفه، فلا تقع عينه منك على قبيح. ايش معنى كده؟ هذه زينة المرأة وهو السحر الحلال. المرأة تتزين لزوجها، فالرجال في أيامنا يخرجوا الشوارع يرون الكوارث، كاسيات عاريات، بطون عارية أو أسفل الظهر عاري، يرجع لبيته فشاف مرته اسم راسها في المطبخ ينبعث منها ريح الثوب والبصل، وعرقها لو شمه إبليس لقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايش تحبوا يعني؟ فلا تقع عينه منك على قبيح، وتزينك لزوجك طاعة لله. أتت امرأة صحابية رضوان الله عليه للنبي، قالت له يا رسول الله أنتم رجال ذهبتم بالأجر كله، عندكم الجماعة والجمعات ونحن مش مطالبين بالجماعة والجمعات، وعندكم اتباع الجنائز ونحن مش مطالبين بالجنائز، وعندكم الجهاد نحن جهادنا الحج والعمرة، وعندكم نحن لا. اسمع ماذا قال لها النبي عليه الصلاة والسلام: حسن تبعلك لزوجك يعدل هذا كله. حسن تبعلك لزوجك يعدل هذا كله. يعني زينة المرأة لزوجها، زينة المرأة لزوجها. كي تجلس المرأة أمام المرآة تلبس فستان طيب يسر الزوج، فهي في عبادة وهي في طاعة لله سبحانه وتعالى، وهي مأجورة على ذلك، وهي مأجورة على ذلك. تفقد مواطن عينه وأنفه، فلا تقع عينه منك على قبيح، ولا يشم منك إلا أطيب ريح. أما 25 فتفقد وقت طعامه ومنامه. مش هو يقعد في نهار وليل ويخدم وتوعبات ويروح تعب ما يلقاش طاعة، ايش تحبوا يعمل؟ أي مشاكل في البيوت. وخدمة الزوج واجب على المرأة وهي حق له، ونبيكم عليه الصلاة والسلام قال كما في حديث معاذ بن جبل، قال في آخر الحديث: ولو كنت آمرا أحدا بالسجود، لو كنت، هو لا يجوز السجود إلا لله، ولو كنت آمرا أحدا بالسجود لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لعدم حقه عليه. بل قال بعض أهل العلم: لو أن المرأة واحد في رجلها جرح كله قيد ونحسدت الكل ما وفت حق زوجها، فحق الزوج عظيم، كذلك حق الزوج. تعد له الطعام رجل وتستقبل ابتسامه وبالكلمة الطيبة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق، وابتسامتك في وجه أخيك صدقة، فما بالك بزوجك أو بزوجتك. السوس هذا الخطاب وجه المرأة وكذلك للزوج. أما 27 فالرعاية لماله وعياله، ما تضيعلوش ماله. بئس المرأة التي تضيع مال زوجها في التفاهات. ولذلك الأعرابي اللي قلت قالوا إياك والحداقة والبراقة. شيء البراقة هي انها الكل تتجبد، فلوسها الكل في المكياجات. التزين للزوج مطلوب ولكن مش كل وقت، مش وقت القلب. الزوج عنده حق والأولاد عندهم حق وربك عنده حق. أو تضيع ماله في التفاهات بل في المحرمات. وهذا الرجل إن طاوعها في ذلك سيبلها الحبل فهو آثم، لأنه سيسأل عن ذلك. ونبيكم يقول: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، فالرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته، وبيتك أمانة ستسأل عنها، بل كل ذويك أنت مطلوب بوقايته من النار. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم، مش واحد، أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة
قوم شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يأمرون. الرعاية لماله وعياله. عياله شجي أولاده كانوا همتهم اللباس رثة وهو يلعب مش لاهي به، هذا تقصير من الزوجة أيضا. وهكذا سيبغضها زوجها، لأن الابن قرة عين أبيه، يراه مسخ ومزبط والنهار كل برا، شكون يلوم؟ الأم هي في البيت هو يشتغل. فالرعاية لماله وعياله. أما 9 والعاشرة فلا تعصي له أمر. وقلنا الطاعة في المعروف. ولا تفشي له سره، أي أسرار البيوت. وأخطر سر تقع فيه النساء والرجال حد السواء هو أسرار الفراش. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام فيها واعتبرها أعظم خيانة، والحديث في الصحيحين وغيره. أعظم خيانة عند الله سبحانه وتعالى أن يفضي الرجل لامرأته، أو تفضي المرأة لزوجها، ويسبح الصباح فتتحدث المرأة بما دار بينها وبين زوجها، أي أسرار الفراش. هذا تدخلين به إلى قبرك، لا أمك لا أبوك لا خالك لا صاحبك. هذه أسرار بيوت. ونكون قد تحدثت في زينة المرأة المسلمة خطبة كاملة، أينما ما بين السرة والركبة هذا لا يطلع على أحد، لا محارم مؤبدة ولا غيرها إلا الزوج. أعظم خيانة عند الله وكبر مقت يتحدث الرجل بمرته وتتحدث المرأة بزوجها، هذا تدخل بها القبور. أسرار بيوت. لا تعصي له أمره ولا تفشي له سره، فإنك إن عصيت أمره أوغلت صدره، وإن أفشيت سره لم تأمن قدره. ثم قالت إياك والفرح بين يديه إن كان مغتما. شو سبحان الله، يبدأ هو حزين أنت تضحك، ما تفرحش، شاركوا حتى في العاطفة. اسم الإسلام ما أعظم الإسلام، تشارك الزوج حتى في العاطفة. ولله در أم سليم الرميصاء رضي الله عنها وأرضاها ولدها مات. تعرف أنت المرأة المفجوعة في الدنيا، ولدها مات ورجلها جاي من سفر. مش تقول له ولدك مات تقول لا، مش تفجعوا، لا، هو جاي فرح من سفر، فرح مشتاق لزوجته. تزينت له، ولدها ميت ما قتلوش، تزينت له فوقع عليها، ثم قالت له قلت له شيخ خارج للصبح، قالت له بأدب أرأيت يا أبا طلحة إن كانت لنا وديعة، جيرانة لنا وديعة، إصحافي ولا كساء ولا أنه ورجعناه أتحزن؟ قال لا، هذاك حق، صاحب الوديعة يسترجع وديعة. فقالت إن صاحب الوديعة قد أخذ وديعته في ابنك، يعني صاحب الروح الله سبحانه وتعالى، والله يتوفى الأنفس حين موتها، قد أخذ وديعته فاصبر واحتسب. شوف المرء تشاركه حتى في العواطف، يكتفي بهذا. وأسأل الله